شخصيا أنا بس حدا يقول لي يا حجي بقول له أستاذ عذرا أنا لسه ما عملت حجة، عملت عمرة، ناديني يا عمري. بلاهم بلا ومعاهم بلا، بلاهم بلا ومعاهم بلا، قلبي يما مولع نار وساحرني الحلا، قلبي يما مولع نار بدون نحنا ما فينا. يعني الزلمة بيكون كل حلم حياته يوصل على البيت ويقعد بصندوق اللا شيء ويفكر بلا شيء، يسمع لا شيء ويحكي لا شيء. بتيجي الحلوة بتنط له فوق راسه، انت شو بتفكر؟ والمسكين عبين ما يطلع من الصندوق على أقل من مهله وبكل تلقائيته الهبلة بجاوبها ولا إشي. بتكون طالعة على العرس، حبيبي حبيبي، صحن الفستان من الصحن وعمل لي كرشة. ايه لا أنا بعرف إسا إنك عم بتجاملني وعم بتحاول كتير تكون لطيف معي، أنا إسا عم بطلب منك تكون شفاف، عن جد تكون شفاف. هذا الفستان عن جد من الصحنة. هب هب هب، وين رايح وين رايح؟ أخي في الإنسانية لا تقع فريسة هذه الحيزبون. اللي تجوز وتخوزق يا بطلق وبينطلق يا بضل صابر والله بيعوضه، واللي بدوش يتجوز بيكون الله منعم عليه ورضا والديه، واللي مصمم يتجوز الله لا يقيمه خرجه إن شاء الله. كل واحد يقلع شوكه بإيديه. حلوا عني، تصبح على خير.